صفحة 32 من كتاب الطريقة النورانية بينة تهدوية، وهذا كتاب موجود في صفحة اليوتيوب في صفحة الشيخ جمال الشافعي عقيل الأزهري. قلنا دائما السكون يقرأ مع حركة، فتحة، كسرة، ضمة. هذا الكتاب يتناسب مع المصحف الباكستاني، الهدف منه حفظ القرآن كاملا دون أن يعتمد الطفل على أحد. نقرأ هكذا: السكون يقرأ مع حركة، والشدة تقرأ مع حركة، فتحة، كسرة، ضم. إذا كان قبل الشدة أحرف بدون حركات أو أحرف ساكنة أيضا لا نقرأ هذه الأحرف الساكنة، نقرأ الشدة مع الحرف المتحرك ونحذف هذه الحروف. فنقرأ هكذا: واو لام فتحة وال. هنا في هذه الكلمة أتى حرف الألف بدون حركات بعد حرف الواو، هذه الألف لا تقرأ. نقرأ دائما السكون مع حركة: واو لام فتحة وال، قاف فتحة قا، والقا، ميم فتحة ما، والقمى، ولا كسر، والقمر، وقف، والقمر، واو لام فتحة وال، يا فتحة يا، واليا، تا فتحة صغيرة تا، واليا تا، ميم فتحة صغيرة ما، واليا تا ما، وقف. الفتحة الصغيرة الوقف عليها يكون بالألف، واليتامى. هذه الياء في تلك الكلمة بدون حركات لا تقرأ، واليتامى. واو لام فتحة وال، هذه الألف بعد حرف الواو لا تقرأ، لأن قلنا السكون يقرأ مع حركة. واو لام فتحة وال، همزة قاف فتحة أقا، والأقا، را فتحة را، والأقرى، بايا كسابي، والأقربي، نون فتحة، والأقربين، وقف، والأقربين. ميم لام فتحة مل. هنا لم نقرأ اثنين ألف هنا، لماذا؟ لأن السكون يقرأ مع حركة، فتحة كسرة ضمة كما كنا. ميم لام فتحة مل، قاف ألف فتحة قا، ملقى، على كسر، ملقاري، عين فتحة، ملقارعة، تا ضمة، ملقارعة، وقف. الوقف يكون بالسكون. التاء المربوطة وقف عليها بالهاء، ملقارعة. ضمه، ميم لام ضمة مل، همل، ميم فا ضمة مف، هم المف، لام كسالي، هم المفلي، حا واو ضمة حو، هم المفلحو، نون فتحانا، هم المفلحون، وقف، هم المفلحون. همزة كسائي، زال شين فتحة زش، إزش. هنا في هذه الكلمة نلاحظ أن الشدة قبل الشدة في حرف اللام وفي 2 ألف. إذا اللام والاثنين ألف لا نقرأها. لماذا؟ قلنا الشدة تقرأ مع حركة، فتحة كسرة ضمة، فنقرأ الفتحة مع الشدة بدون هذه الأحرف. هذه الأحرف بدون حركات لا نقرأها، وإن كان عليها سكون أيضا لا نقرأها. إذا الشدة تقرأ مع حركة. زال شين فتحة زش، إزش، شين ميم فتحة شم، إذا الشم، سين ضمة سو، إذا الشمس، وقف. الوقف يكون بالسكون، إذا الشمس. كاف ألف فتحة كا، نون فتحة نن، كانن، نون ألف فتحة نا، كانن، سين ضمة سو، كان الناس، وقف، كان الناس. في هذه الكلمة قلنا الشدة تقرأ مع حركة، فقرأنا النون المفتوحة مع المشدة وحذفنا حرف الألف واللام. لماذا؟ قلنا القاعدة في هذا الكتاب وفي أيضا المصحف الباكستاني أن الشدة تقرأ مع حركة، فتحة، كسرة، ضم. نلاحظ هنا قلنا كان الناس. نعلم الأطفال النون المشددة. النون إذا كان فوقها شدة فيها غنة بمقدار حركتان، كان الناس. بعد ذلك هي فتحة يا، قاف واو ضمة قو، ياقو، لام را ضمة لذ، يقول. هنا حذفنا حرف الألف واللام. لماذا؟ لأن كنا الشدة تقرأ مع حركة. لام را ضمة لذ، يقول، را فتحة را، يقول الرا، سين واو ضمة سو، يقول الرسول، لم ضمة لو، يقول الرسول، وقف، يقول الرسول. همزة فتحة، قاف يا كساقي، أقي، ميم صاد ضمة مص، أقيم الص، صاد فتحة صا، أقيم الصا، لام فتحة صغيرة لا، أقيم الصلاة، تفتحة، أقيم الصلاة،
وقف، التاء المربوطة الوقف عليها يكون بالهاء. أقيموا الصلاة. هنا الواو بعد في كلمة أقيموا الصلاة في الكتاب بدون حركات، لا تقرأ، فتحة كسرة ضمة. وقرأنا الشدة مع الضمة مع الميم المضمومة. لماذا؟ قلنا الشدة تقرأ مع حركة فتحة كسرة ضمة. إذا هذه الأحرف كل ما كان قبل الشدة من أحرف حذفناه، لأن الشدة تقرأ مع حركة فتحة كسرة ضمة. وهذا الكتاب الطريقة النورانية يتماشى مع المصحف الباكستاني. الهدف منه حفظ القرآن كاملا من المصحف الباكستاني.